بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أحسنت يا سيد سبحان الله وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله بارك الله سبحان الرحمن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
साहब खैर हाँ ठंडा फिर तो बोलो الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वद्दुहा والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما
ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم صدق